كل القضايا اللي حكيتها قبل كده في كفة، والقضية دي لوحدها في كفة تانية خالص، علشان الراجل اللي في الصورة ده بيقتل مراته وبيذبح بناته الاتنين لأنه كان خايف عليهم من كلام الناس. بتتحول شقة الزوجية في البساتين لمذبحة حقيقية، بيروح ضحيتها 3 ضحايا، والسبب كان هدية الفالنتاين. الزوج ما كانش قدامه حل تاني علشان يتخلص من المشاكل المستمرة غير انه يخلص على اسرته بالكامل. الحكاية بتبدأ في شهر فبراير سنة 2016 في حي البساتين بمحافظة القاهرة. كانت عايشة عيلة مكونة من 4 أفراد. الزوج اسمه رمضان أحمد وعمره 24 سنة وبيشتغل سواق، والزوجة أسماء أشرف وعمرها 22 سنة ربة منزل، وبناتهم الاتنين فرحة عمرها 5 سنين وبسملة عمرها 3 سنين. رمضان وأسماء بيعيشوا مع بعض لمدة 6 سنين، وكانوا عايشين مع بعض حياة بسيطة جدا، لأن ظروف رمضان المادية ما كانتش أحسن حاجة، والفلوس اللي كان بيكسبها من شغله ما كانتش بتكفي احتياجات البيت والأطفال. وبسبب ضيق الحال بدأت المشاكل تزيد بين رمضان وأسماء الفترة الأخيرة، وكان سبب من أسباب خلافاتهم إنهم كانوا مقيمين في بيت عيلة، وكانت أسماء شايفة نفسها إنها بتتعامل معاملة وحشة وإنها مظلومة ومقهورة، لأن بتوصل المشاكل بينهم إن رمضان يضرب أسماء ضرب مبرح، يكسر لها رجلها مرة ويكسر لها مناخيرها مرتين. ده غير إن رمضان كان بيهينها وبيقلل منها طول الوقت. ساعتها بتروح أسماء على بيت أهلها وهي بالشكل ده، مضروبة وعلى جسمها كدمات وآثار الضرب. وقتها والد أسماء بيروح يتكلم مع رمضان وأهله، وبيعملوا قعدة عرفية وبيتفقوا فيها إن رمضان مش هيمد إيده على أسماء مرة تانية. وبترجع أسماء على بيتها، وأيام وبترجع ريما لعادتها القديمة. رمضان بيرجع يضرب أسماء من تاني، لكن المرة دي مش بيمارس السادية والعنف مع أسماء بس، لا ده بيوصل بيه الحال إنه يسخن معلقة ويحرق بيها بناته الاتنين كعقاب ليهم. وساعتها أسماء بتروح على بيت أهلها للمرة التانية وهي مضروبة، وهنا بيقرر والد أسماء إنه لازم ياخد موقف. بياخد أسماء على اسم الشرطة وبيعمل لرمضان محضر تعدي، وبسبب المحضر ده بيتقبض على رمضان وبيتحبس لمدة 3 شهور، لأن أسماء ست قلبها طيب وعايزة تعيش وتربي بناتها. لما أهلها بيقولوا لها إنهم هيطلقوها من رمضان، بتقول لهم إنها بتحب جوزها وإنها عايزة ترجع بيتها علشان خاطر بناتها، وبتروح اسم الشرطة وبتعمل محضر صلح رسمي على رمضان وبترجع شقتها. عاوزين نركز بقى في الجزء اللي جاي ده. أسماء كانت عاملة حصالة لبناتها، وكانت بتشيل في الحصالة دي أي فلوس زيادة معاها كانت بتاخدها من عيلتها أو من جوزها. وقبل ليلة الفالنتين يوم 14/2/2016 بتقرر أسماء إنها تفتح صفحة جديدة مع رمضان جوزها، وهتحتفل معاه بعيد الحب، وكمان هتجيب له هدية. وبتفتح الحصالة وبتاخد الفلوس اللي كانت فيها، وبتنزل تشتري لرمضان هدية بمناسبة الفالنتين، بنطلونين على ذوقها، وتجيب لنفسها لبس جديد علشان تستقبل رمضان جوزها وهي في قمة أنوثتها. لحد ما بتيجي الليلة المشؤومة، ليلة عيد الحب 14/2/2016. رمضان أول ما بيرجع البيت بيلاقي أسماء في انتظاره وهي وبناتها، وكانت لابسة اللبس الجديد وحاطة ميك اب وفي كامل أنوثتها. وأول ما بيشوفها رمضان بيقول لها إيه اللي انت عاملاه في نفسك ده، وبيسمعها أسوأ الكلام. ساعتها بنته الكبيرة فرحة بتقول له يا بابا النهاردة عيد الحب، وماما كانت عاملة لك مفاجأة وجابت لك بناطيل هدية لأنها بتحبك. رمضان أول ما بيشوف البناطيل بيسكت شوية، وبعدها بيزعل أسماء وبيقول لها انت جبت الفلوس منين، وازاي تخرجي من البيت من غير ما تقولي لي. أسماء وقتها كانت خايفة ومصدومة من ردة فعل رمضان، وبتقوله إنها فتحت حصالة البنات علشان تعمل له مفاجأة، لأنها كانت شايفة إنه محتاج بناطيل جديدة. أسماء كانت مستنياه يقول لها كلمة حلوة ويجبر بخاطرها، لكن رمضان ما بيهموش، وبيمسكها من شعرها وبيضربها وبيجبرها إنها تنزل ترجع البناطيل من المكان اللي اشتريتهم منه وتديله الفلوس. وبيقول لها انت ست مبذرة
ومش مقدرة الظروف. ساعتها اتصلت أسماء بوالدتها وطلبت منها إنها تروح معاها علشان يرجعوا البناطيل، ورجعت أسماء الفلوس. بس كانت مصدومة من الكلام اللي قاله رمضان جوزها، وقررت إنها ما تروحش على البيت، وإنها تاخد موقف وهتروح تقعد عند أهلها. ساعتها والد أسماء لما بيشوفها في الحالة دي بيتصل برمضان وبيعاتبه على اللي عمله. وهنا رمضان بيرد عليه بجملة واحدة بس: أنا جاي دلوقتي أخد مراتي أرجعها بيتها. والجملة دي كان وراها تخطيط شيطاني، لأن رمضان ساعتها كان افتكر كل الخلافات القديمة اللي كانت بينهم والثلاث شهور اللي قضاهم في السجن، وبيقرر إنه هينهي كل اللي بينه وبين أسماء وهيخلص عليها. بيوصل رمضان بيت أهل أسماء، بيلاقي أهلها رافضين إنهم يخلوها تروح معاه، وأسماء كمان رافضة إنها ترجع معاه للبيت. وقتها رمضان بيصالحها بكل حنية، لأنه كان مبيت لها النية، ولأنها بتحبه بتسيب بناتها لوالدتها وبتروح معاه لعش الزوجية، على أساس إن يومها هيبقى كله رومانسية. لكن أول ما بيوصلوا لعش الزوجية بتتفاجئ أسماء إن رمضان بيتحول 190 درجة، وبيرجع من تاني هنا ويتعدى عليها، وبيقول لها إنه بقاله سنين مستحملها، وإنه مش ناسي إنها هي اللي سجنته، وإن جه الأوان إنه يخلص عليها ويرتاح منها مدى الحياة. وبيطلع من جيبه مطوة وبيطعنها بكل قسوة ووحشية، وفي النهاية بيلف من وراها وبيذبحها. لكن ده ما كانش كفاية بالنسبة لرمضان. رمضان بيقرر إنه يعمل الأبشع من كده، لكن المرة دي مع بناته فرحة وبسملة. وفعلا بيروح رمضان لأهل أسماء وبيقول لهم إنه عاوز بناته علشان البيت وحش من غيرهم، وبياخدهم وبيرجع شقة البساتين. وأول حاجة بيعملها بيبدأ بالبنت الصغيرة بسملة اللي عمرها 3 سنين، بيذبحها بالمطوة وبيشيلها وبيحط جثتها جنب والدتها. وقتها بتشوف بنته الكبيرة فرحة منظر والدتها واختها وهما مذبوحين. من الخوف طلعت تجري على أوضتها وهي بتصوت كأنها شافت فيلم رعب قدامها، فعلا شيء محزن جدا. وبتحط البطانية عليها وكانت بتترعش من الخوف. وبيدخل عليها رمضان أوضتها وبيقرب منها وبيطبطب عليها وبيحضنها، وبيقول لها إنه بيعمل كده علشان مصلحتها، وبيذبحها هي كمان وبيشيلها ويحط جثتها جنب جثة والدتها. وبكل هدوء بيتصل رمضان بواحد قريبه وبيقول له إنه هو قتل مراته وبناته الاتنين، وإنه هيروح اسم الشرطة دلوقتي علشان يسلم نفسه. وفعلا قريبه بيجيله وبيستناه تحت البيت وبياخده ويوديه اسم شرطة البساتين علشان يسلم نفسه. رمضان أول ما بيوصل الاسم بيطلب إنه يقابل رئيس المباحث في موضوع مهم جدا. وأول ما بيشوفه بيقوله أنا قتلت مراتي وذبحت بناتي وجاي علشان أسلم نفسي. بيقوله أنا قتلتها لأنها كانت مخلية حياتي جحيم وكل شوية خناقات ونكد، وإنه بعد ما قتلها جاب بناته الاتنين وذبحهم لأنه كان عارف إنه هيدخل السجن وبناته مش هيلاقوا حد يربيهم. قتلتهم علشان أريحهم من كلام الناس لما يعرفوا إن قتلت أمهم. حسبي الله ونعم الوكيل فيها، هي اللي وصلتني لكده. ده كان كلام رمضان. بيكمل رمضان كلامه لرئيس المباحث وبيقوله إنه كان عنده النية إنه يقتلها من كام شهر، وموضوع هدية الفالنتين ده هو اللي خلاه يبقى مصر على قتلها. ولما سأله رئيس المباحث ليه ذبحت بناتك وهم ملهمش أي ذنب، بيقوله أنا ريحتهم من الدنيا لأنهم إزاي لما يكبروا هيواجهوا الناس لما يعرفوا إن أبوهم قتل أمهم. أنا ريحتهم من الكلام اللي هيسمعوه من الناس لما يكبروا. طفلتين ضحايا ملهمش ذنب في الدنيا غير إن أبوهم اتنزعت من قلب الرحمة والإنسانية. وفي جلسة من جلسات رمضان بيدعي الجنون وإنه بيجيله نوبات صرع، وساعتها المحامي بتاعه بيطلب من المحكمة إن رمضان يتكشف عليه من لجنة خماسية من الطب النفسي. لكن دي كانت مجرد إجراءات علشان المحامي يقدر يكسب شوية وقت. وبعد مرور 3 سنين من وقت الجريمة سنة 2019 بينزل رمضان آخر جلساته في محكمة جنايات القاهرة، وبيتحكم عليه بتحويل أوراقه لفضيلة المفتي. مستنى أعرف رأيكم في التعليقات. ما تنسوش تستنوا الحلقة الجاية، وأشوفكم على خير.